بزاف كيقولوا لي مهدي باغي نبدا ولكن ما عنديش باش. ولكن اجي نحسبوها بالعقل وبلا عاطفة. شحال كتخسر في القهوة؟ شحال كيمشي لك في السوايع الضايعه؟ شحال كيمشي لك في التفاهات اللي ما كتزيد بك حتى خطوة؟ غالبا ثمن جلسه خاوية اكثر من الثمن اللي غتحتاجو باش تفتح compte وتبدا business مع شركة عالمية. الفرق هو ان القهوة كتشربها وكتنساها، ولكن هذا ال business هو اللي غيشري لك القهوة والمحل في المستقبل. انت ماشي ناقصك الفلوس، انت ناقصك الاولويات. في مهدي Business Pro كنعلموك كيفاش تحول المصاريف ديالك لاستثمارات، كيفاش budget صغير يعني راس المال صغير تقدر تبني système كيدخل لك ارباح كبر من ال salaire ديالك. واش غتبقى كتضيع رزقك في اللي كيمشي ولا غتبدا تبني في اللي كيبقى؟ صيفط لي كلمة بداية ونوريك كيفاش تبدا باقل تكاليف. السلام عليكم.